السلام عليكم. بالنسبة اليوم on va traiter un exercice concernant le dipôle RL. C'est un exercice très important اللي ممكن يكون عندكم هاد السنة. ردوا البال، إذا خصنا نخدموه مزيان. Donc on va lire l'exercice. Un courant électrique d'intensité constante I est égal à 300 mA. ملي تتكون عندنا l'intensité de courant constante، يعني la résistance se comporte comme une résistance، يعني داك هاد الوشيعه تتصرف بحالها بحال موصل اومي. Voilà, parcourt une bobine d'inductance L de résistance R. La mesure de la tension entre la borne de la bobine UL est égale à 6 volts. Voilà. Donc نكملو. قلنا هنا، حاول تتبعوا معايا هنايا. Donc la première question، يعني on sait que UL اش تساوي؟ هي L في di sur dt plus RI، ياك؟ ولكن في النظام الدائم، en régime permanent, c'est-à-dire lorsqu'on a le courant constant, c'est-à-dire sa dérivée di sur dt est égale à 0. Et par conséquent، شنو غادي تولي لنا ديك UL؟ غتساوي هي R fois I. Voilà، ونجبدو R هي UL divisé par I. Donc UL عطاونا هي 6، نقسموها على I. I, c'est 300 milliampères 10 à la puissance moins 3. Donc ça donne 2 et il y a 20. Voilà, 20 ohms. Voilà la première question. La deuxième question, pour déterminer l'inductance de la bobine, يعني c'est-à-dire داك L معامل التحريض, on utilise le circuit représenté sur document 1 هادي où R est égal à R. هاد R كبيرة خداوها هي R صغيرة، هاد R كبيرة هي R صغيرة. Voilà. On utilise le GBF, c'est un générateur de basse fréquence, fournit un courant en dents de scie، يعني على شكل مثلثي. ها الشكل مثلثي هذا تيعطينا تيار شكله مثلثي، ها triangulaire. En utilisant un oscilloscope, on visualise les tensions U2, donc U2 شوفوا هنايا، on visualise هاد U2 هذا، donc U2 يعني la tension aux bornes de la résistance. Voilà. Et on visualise US. US, c'est la somme ديال U1 plus U2، يعني غنشوفوا هذا زائد هذا. Voilà. On obtient l'oscillogramme document 2 ديال هذا. وهنا عطاونا la sensibilité horizontale، الحساسيه الافقيه، 1 milliseconde représente 1 milliseconde par division, et la sensibilité verticale ديال les deux voies، ديال جوج ديال المداخل، هما 2 volts par division. La première question, exprimer la tension U1 en fonction de R, etc. La tension U1, c'est-à-dire quoi? Donc هنا غادي ندير السؤال جوج واحد، يعني la tension U1 اللي هو UL شنو غادي يعطينا؟ هي L di sur dt plus RI. Voilà. La tension, la question جوج جوج جوج. Exprimer la tension U2 en fonction de RI. هاد la tension U2 هذا. La tension U2 هو la tension ديال la résistance، ولكن faites attention بالنسبة لهاد l'exercice. La tension U2، لاحظوا le sens ديالو، داروا لتحت، لانه باش يشوفوا من طبيعه الحال، باش ما يكونش، حيت في le circuit خصها تكون عندنا une masse وحده. Donc هي هذه. Donc la tension U2 مع le courant غيتم جاي هكا، غيهبط، غادي يكون le courant و U2 عندهم نفس la tension, et par conséquent هنا U2 غادي يساوي moins R fois I. Voilà, moins علاش؟ لان هاد U2 مع I عندهم نفس le sens، وخداو هاد R كبيره هي R صغيره. Donc U2، donc هنا U2 اللي هو UR غادي يعطينا هو moins R fois I. Voilà la tension. Exprimer, c'est-à-dire donner seulement l'expression. La question 2-3. Exprimer la tension US en fonction de U2, L, I, R. Donc 2, 3. La tension US, قالوا لنا هو U1 plus U2. Voilà. Donc je remplace U1. هو L di sur dt plus RI، و U2 غادي نرومبلاسيها هي moins RI. Donc غتمشي لنا هادي مع هادي. Donc شنو غادي يبقى لنا؟ La tension US est égale à L di sur dt. Or شنو عندنا؟ عندنا U2 هو moins RI، ومن هنا غنجبد I اللي هي شنو؟ هي U2 ناقص I2 على R، et je remplace ici. Voilà. شنو غادي يعطينا finalement؟ نكتبها هنايا باش تبان لكم. US est égal à quoi؟ Moins L sur R في d ديال U2 على dt. Voilà la tension US. هنا ردوا البال على ان في la question الاخر غيطلبوا منا هاد L هذا نجبدوه. Donc هذا عندنا déjà لقينا هاد US غنجبدوها مبيانيا وهذه غنجبدوها مبيانيا. Voilà. Donc نديرو السؤال الاخير اللي هو المهم جدا في هاد l'exercice: calculer l'inductance L de la bobine. Donc غادي نحاولوا نجبدو هنا من هنا L، صافي، من هنا من هادي غادي نجبدو L من هنا من هادي. Donc شنو غتعطينا L؟ غتعطينا هي ناقص، غندوزو للجهه الاخرى، US مضروبه في R d ديال U2 على dt. ردوا البال هاد U2 هذا لا لاحظتوا هنايا في الشكل، هاد U2 كلهم الا خدينا مثلا واحد خلال نصف دور، demi-période، كلهم تتكون داله اما خطيه ولا تالفيه. اذا هنا خطيه ولا تالفيه، هنا خطيه تالفيه et cetera. يعني هاد النسبه هذه غادي تمثلنا la pente دائما. Donc هذه هي la pente، و la pente غادي نختار جوج النقط، وهذه غنجبدها graphiquement، حتى هذه graphiquement وهذه حسبتها. Donc نحاولوا نجبدو ناخذوه في هذا المثال، غادي ناخذ شي مستقيم نخدموا عليه، اما هذا ولا هذا ولا هذا، نختار السهل. لاحظتوا هنا كاين هذا هو المنتصف ديال هذا هو المعلم، اصل المعلم. اذا هذا تيمثل la tension، هنا le temps. انا غنختار هذا المستقيم، غنختار جوج النقاط منه، اما نختار هذه وهذه ولا هذه وهذه، نختار السهله. Donc je choisis هذه، نختار هذه. هاد النقطة عندها 0 0. Donc غادي نقول U2 est une droite linéaire، يعني مستقيم دالة خطية، dont يعني la pente ديالو غنختار جوج النقاط، غنختار A 0 0 ونختار نقطة B، نختار النقطة B هنايا، نختار هادي، نختار دائما شي نقطة تكون واضحة وسهلة. نختار هادي. هادي عندها الأفصول شحال؟ عندها مربع في الأفصول، وعندها في الأرتوب شحال؟ عندها مربع جوج، وهنا كل شريطة صغيرة. نحاولوا نقربوا شويه التليفون باش تبان لكم اكثر. هنا كاين هنا خمسة ديال الشرطات، يعني كل شرطة صغيرة فيها 0.2. إذا هاد النقطة هادي عندها في الأرتوب مربع جوج 2.4، والأرتوب دائما خصني نضربهم في الحساسية الرأسية جوج، والأفاصيل نضربهم في الحساسية الأفقية. إذا هاد النقطة أعيد، عندها في الأفصول واحد، غادي نضربو في 1 milliseconde، وفي الأرتوب عندها 2.4، غادي نضربها في جوج. يعني أن النقطة B شحال غيكون عندها؟ واحد، واحد مضروبة في الحساسية الأفقية هي واحد 10 أس ناقص 3 لأن milliseconde، وفي الأرتوب قلنا عندنا هي 2.4 10 أس ناقص 2.4 في جوج fois deux، الحساسية la sensibilité verticale، c'est-à-dire la pente d ديال U2 على dt شحال تعطينا؟ هي y B moins y A على x B moins x A. Donc هي 2.4 في deux moins zéro divisé par 1 10 à la puissance moins 3 moins 0. Donc هذه غتعطيكم هي 4.8 fois 10 أس 3، voilà، volt par seconde، لأن في الأراتيب كاين الفولت وفي الأفاصيل كاين. Donc حنا حسبنا هادي، بقات لنا هادي، هاد US. اذا نرجعكم عاوتاني هنايا، الا خدينا هاد المستقيم خاصني ضروري نخدم بهاد القطعه هادي US. هاد US راه عباره عن مربع. اذا كاين هاد القطعه، هاد القطعه ما كايناش، كاين هاد القطعه، كاين هاد القطعه، كاين هاد القطعه. Donc الا خدمت بهاد المستقيم، donc انا obligé باش نخدم بهاد القطعه. خدمت بهاد المستقيم، obligé باش نخدم بهاد القطعه. اذا غادي نخدم بهادي دابا. غنشوف شحال نزلات هذه. نزلات على الاصل المعلم بواحد، جوج، ثلاثه، ولكن ناقص لان في الاسفل. اذا غادي نكتب على ان US غيساوي ناقص 3 في الحساسيه الراسيه 2 هي moins 6 volts. Voilà، وندير l'application numérique ديالي. Donc UL غادي يساوي لنا هي ناقص US لقيناه هي. Donc هنايا شحال تعطينا؟ قلنا US لقيناها هي ناقص 6. معامل التحريض هذا، le coefficient d'inductance، دائما موجب، ناقص 6. R اللي خرجنا قبيله هي 20، ياك؟ وبالنسبه لهذه قلنا هي la pente. La pente شحال خرجت لنا؟ 4.8 10 اس 3. Voilà، ناقص غتمشي مع الناقص تولي زائد. واذا هذه الا حسبتو غادي تعطيكم 0.02 henri. ودائما معامل التحريض خصو يكون موجب. من طبيعه الحال هنا خدمت بهذا المستقيم هذا، نتوما غادي تخدموا مستقيم اخر. Voilà، غادي تصوروا مثلا هذه وتخدموا بهذا المستقيم مثلا بواحد اخر وتلقاو نفس النتائج. اي مستقيم هنا خدمنا به يعني تلقاو نفس النتائج. مهم جدا هذا l'exercice، faites attention. وخصوصا هنايا ردوا البال ان هاد la tension UR غيكون ناقص RI، لان l'intensité de courant عندها نفس le sens ديال U2. شكرا على الانتباه والسلام عليكم ورحمه الله.